بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي مع الزينة الجديد، عندي قطعة خروفة كاينة 25 خروفة زينة، اللهم صل على النبي، تاع رباط زينة سمينة كبليها العب كرب، ها هي تبارك الله زينة 25 خروفة. كاين ثاني هاد الكبش ها هو زين غليظ الله يبارك، هذا رباع زيد. كاين ثاني هاد الجدعان ها هما جوج مرسيانو، هادو جوج توام خوت، هما جدعان شابين الله يبارك، صح هما جوج جدعان زينين. كاين ثاني هاد الجدع رباع ها هو، هما جدعان الله يبارك، السلعة اللهم صل على النبي، شوف داير السلعة الله يبارك، سمين الله يبارك. كاين ثاني هاد الخروفه كيما قلت لكم ها هي كاينه 25 خروفه. كاين ثاني هاد الكبش جدعان هادو تاع خدمة، السلعة تاع خدمة شوف داير الله يبارك، سلعه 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 سلعه. كاين هاد الكبش ها هو تعار عقيقة عرس اسبوع، الله يسخر الجميع ان شاء الله. كاين ثاني هاد الجدع رباع، وكاين هاد الجدعان هادو غير 8 مازال ما هرسوش. كاين ثاني هاد الجدعان ها هما هادو 8 سمان. 100,000 مرحبا بكم، toujours عند ferme جابري في القناطسه، في الدخلة ال rond-point تاع الدخلة دورة droite، dos d'âne الاولى dos d'âne الجوجه، بالك ferme للبيع، هذيك هي الفيرمه. مرحبا بكم الخوت، سلعة اللهم صل على النبي، الشباب الله يبارك، سمين الله يبارك، شوف جدع كي داير، شوف هادو غير تاع كسيبه كاع ماشي تاع خدمة الله يبارك، كي داير السلعة بغا يكوبلي ولا حاجة. ومرحبا بكم الخوت، خليكم راحة الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم.